السلام عليكم غزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير. اول حاجه شكرا بزاف على الدعم ديالكم، التعاليق ديالكم، كاع الحب اللي كتبينوا ليا، شكرا بزاف. دونك الوصفه ديال اليوم كما باين في العنوان هي عباره عن كيكه بالتفاح واللوز، كتجي راقيه وزوينه وبنينه. والمقادير كيكونوا عندنا في اغلب الاحيان. غادي ندوزو المقادير والطريقه ديال التحضير بلا ما نطول عليكم. ودابا ندوزو باش نديرو الوصفه ديال الكيكه بالتفاح ديالنا. دونك في المقادير غادي نحتاجو 50 غرام ديال النشا، غادي نحتاجو 3 البيضات بدرجه حراره المطبخ، كذلك واحد الحامضه محكوكه، القشر ديال الحامض محكوك. غادي نحتاجو كاس لارب ديال الزبده مذابه، كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الحليب، و 250 غرام ديال الدقيق بيض. بالنسبه للكاس استعملوا كاس العنبه، انا كنستعمل هذا ديال اتاي الكبير. غادي نحتاجو عصير حامضه وحده، ساشي ديال سكر الفانيلا، و ساشي ديال الخميره الكيماويه 11 غرام. كذلك غادي نحتاجو التفاح، يعني 3 ولا 4 على حسب الكبر ديال التفاحه. وغادي نحتاجو شويه ديال اللوز مهرمش، انا مازال مهرمتوش حتى الاخر انا صايبه. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير. دونك اول حاجه غادي نقوم بها، غادي ناخذ الخلاط وغادي ندير فيه البيض. غادي نضيف ليه السكر سنيده كاس، وغادي نضيف ساشي ديال الفانيلا. غادي نحتاج واحد الساشي واحد اخر في الاخر في التزيين، نسيت ما ذكرتوش. غادي نخلط هادشي مزيان. وهنايا فاش تخلط كلشي في الخلاط غادي نديرو في زلافه كبيره سالادي، وغادي نضيف المايزينا. كلشي خصو يتغربل. صافي، هنا من بعد ما خلطتها مزيان كنبقى نخلطها هكا، كندربها اولا بالفوي حتى ما كيبقاوليش الكويرات نهائيا في العجين. ومن بعد كنضيف اخر حاجه هو القشور ديال الحامضه باش كتجي منسمه، كيبقى فيها داك النسمه ديال الحامض. غادي نخلط وغادي نوجد دابا المول اللي غادي نديرو فيها. نتخلطو مزيان. وهنايا البنات خديت مول عادي دهنتو بشويه ديال الزبده ورشيت عليه شويه ديال الطحين باش ما تلصقش. ودابا غادي نفرغ العجينه كامله.
كتشوفوا البنات ساليت التزيين. المهم الا عندكم تفاح بالزايد من الاحسن باش كتجي ديك الورده زوينه. يعني انا عرفت راسي ما غيقدنيش ولكن حاولت نزينها. غادي نزيد سكر فانيلا، هذه باكيه اخرى ما ذكرتهاش في المقادير. غادي نستعمل هذه بنكهه البرتقال فيها المزهر كتجي زوينه. سينو نستعملوا ساشيه ديال الفاني العاديه. غادي نرش على التفاح كامل وغادي نزيد شويه ديال اللوز ممكن تقليوه عاد تهرمشوه اللي بغيتو، عندكم الاختيار. بهذه الطريقه هذه وصافي. من بعد غادي ندخلها للفران ونرجع معكم باش نوريكم النتيجه. المهم بنات هذا هو الشكل ديالها من بعد ما قلبتها، كتجي رائعه والتزيين كيبقى على حسب الرغبه. كما كتشوفوا من الداخل كتجي رطبه. صباح الخير الغزالات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير. مرحبا بكم على القناه وشكرا على الدعم ديالكم. اليوم نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله. راني غاديه خارجه، خاصني نتقدى البنات مع لاسونسور. ما تقديتش بزاف مؤخرا وما بقى عندي والو في الدار. غنمشي نتقدى او ميم طو غنمشي بوحديتي. دونك كنفكر منين غنجي كيفاش غادي ندير. لحقا 6 ايطاج ما كاينش لاسونسور، راه والله ما عرفت البنات واش نخلي شي حاجه في الطوموبيل تيجي راجلي ونطلعوها. ما عرفتش ولا غندير التقديه هكا ناخذ غير حاجه ضروريه ونهار اخر غنمشي نتقدى. المهم غنحاول وصافي، لان 6 ايطاج ما غاديش نقدر نطلع كل شيء. فوالا دونك هادشي اللي كاينه. غادي نحاول نصور لكم لكن شي حاجه انتريسونت باش تصوروا في المغازه. سينون غنمشي لليدل. جو بونس غادي نمشي لليدل و غادي ندوز لوكلير ضروري، لان خصني شي حوايج من لوكلير ما كاينينش في ليدل. خصني لا سمول، خصني بزاف ديال الحوايج. المهم دابا الفطور كما العاده قهوه حليبه البنات. هذا الكاطو اللي غيسولوني عليه راني صورت لكم الطريقه، فيه التفاح واللوز. الا ما كانتش فيديو طويله راني غنحطو لكم في لافان ديال الفيديو، والا كانت طويله راه غنحط بوحدي فيديو بوحديتها. دونك ساهل وما فيش المقادير بزاف وصافي. دابا غادي نفطر. هنايا البنات واش هذا الشيء غيبان لكم، هذا الفول يابس راني فزقته البارح يعني رطبته، وان شاء الله غادي نطيبو غادي نشرملو بالطريقه المغربيه. هذا الفول يابس المنقوب اللي كيقولوا المنقوب، انا كيعجبني بزاف وصحي بزاف الناس اللي عندهم نقص في الحديد، اللي عندهم الانيميا. وهنا رجعت لكم البنات. المهم جو سوي ايسوفلي، يعني 6 ايطاج غنموت البنات. و4 ديال لي ساك. المهم باش نقول لكم ديك الوقيته صناعيه الفاكتور جي روسو ان ريكوموندي، وخرجت مع 9:35. قلت نقضي شغلي بكري ونرجع باش نطيب الغدا ديالي ونجمع، ولا عندي شي ميده نقضيه. الساعه البنات كما عارفين كاينه ديك لوبيراسيون ديال لي جيلي جون. اش غنقول لكم، الطريق مقطوعه. لي بوشون بقيت مبلوكيه. المهم فلالي ما كنتش عارفه الطريق اللي خصني ندوز منها وداكشي. المهم في الروتور اش غنقول لكم، ما ساليت دخلت للدار حتى 12 ودخلت مهلوكه بالسيكان. طلع هبط ارتحيت واحد شويه، شربت الماء ودابا نط باش يعني نبارطاجي معكم شنو تقديت اليوم.
قلت لكم غنمشي ليدل ولو كلير. مشيت لليدل، مشيت للسوبيرو. لو كلير ما يمكنش لان الرومبوان عاوتاني كان بلوكي وبغيت نيفيتي داك ندوز من ديك الطريق، فمشيت للسوبيرو. دوك الحوايج اللي ما لقيتهمش في ليدل مشيت حاولت ناخذهم من سوبيرو وما خديتش كلشي البنات اللي كنت قيدت، لحقاش اليوم درت اون ليست. دونك اول حاجه غادي نبدا بها البنات هي الخضره ولي فخوي اللي دونك بالنسبه للخضره خديت هادو كانوا 90 سنتيم في ليدل دابا. دونك خديت 6 راه كنكونجليها البنات، الا ما كنتش غطيبوها ديك الساعه كتقطعوها مربعات وكديروها في دي ساك كونجيل. خديت مطيشه، خديت الخيار كان داير 75 سنتيم يعني ما غاليش. خديت البواغو، خديت السيلري خديتهم سوبيرو لحقاش كاينه في ليدل، ولكن ليدل خصك تشريها كامله، انا بغيت غير شويه هكا تشهيت حريره. خديت غير اون برونش 80 سنتيم. خديت الحامض بقاش عندي، و واحد بنجاله كبيره. خديت هنا البصله، وهنايا خديت المندارين ولا الكليمونتين وخديت لا سالاد. خديت هاد السكين. صافي هادشي اللي خديت في لي فروي اي ليغوم. ودابا ندوزو للاجبان والالبان، الحليب والمشتقات ديالو. جمعت كلشي هكا باش نخشيه في الثلاجه. خديت لو فرomاج اراكليت، خديت لو فرomاج ديال ساندويتش لو بري، هذا كيدير قل من 1 اورو زوين. خديت الفرomاج هكا. خديت لا مارغارين خبز. لا كريم انتيير ليكيد 20 سنتيلتر فيها 30% للحلويات والطياب، كنستعملها بجوج اللي لقيتو انا كنطيب به. خديت هذا الغابي ديال 3 فرomاج، واحد ايمونتال. كناكلو بزاف الفرماج البنات، ولكن راه ما تناكلوش شاك جور. بحال هذا الفرomاج هذا اللي تيكون هكا تيبقى في الثلاجه، وحنايا قبل الديسير راجلي ضروري كياخذ الخبز مع الفرماج. انا مره مي لي فرونسي كاملين تقريبا كلهم فرماج ضروري يكون قبل الديسير كياكلوه مع طريف ديال الخبز. اي انواع الفرماج كيحطوهم، كتهزي اللي بغيتي وكتاكليه مع الخبز. فوالا خديت هاد الياغورت على فاني هكا في ديبو، كيدير 90 سنتيم البنات الا بغيتو تجربوه. هادو لي بتي شوكولا شي مرات كناخذهم دي بتي بو كومسا ديال الشوكولا. وهنايا خديت لو فرomاج بلون 3.3%. هذا كتزيدوا فيه السكر اولا كتاكلوه هكاك اولا كديروا به لي ديسير. كيكون داك البواطه الكبيره، مي ديك البواطه الكبيره ملي كتحليها ما يمكنلكش تحتفظي بها بزاف. فشي مرات ملي كنلقى هادو كناخذ هادو اون بو، كل واحد كياخذ البو ديالو. وخديت اللبن اللي كان رخيص بزاف، كيجيبوه شي مرات 90 سنتيم البنات، هي مكتوبه لبن بالعربيه. المهم كنوريكم وكنستف او ميم طون باش متبقاش عندي الروينه. خديت لا بيغي طوماط، خديت هكا البواشيش. خاصني نشري الصراحه لي فخوي ساك بحال البواشيش بحال لي لونتي بحال اللوبيا، ما بقاتش عندي، ولكن غادي نشريهم ان شاء الله من عند تركي ولا من عند الجزال، لان في لو كلير وداكشي ما كاينش ساميه. كنلقى ديك الباكيه الكبيره بزاف كنبغي انا غير صغيره شويه. دونك غادي نحاول نمشي نشوفهم هاد السيمانه عند الاتراك اولا عند العربي. خديت البانزاني بروفونسال حيت ستوك ديال تو سكيي فروي تو سكيي ليغوم ساك بحال لي لونتي تو سا مبقاوش عندي. وخديت هذه اللي كتكون مقطعه لا صوص طوماط. خديت واحد الثوم وواحد السردين بالزيت ولا بمطيشه على طوماط. خديت غير هذا البيض ديال 12، ما قدرتش ناخذ الاخر على حسب الثقل. خديت البرودوي ديال لا فيسيل ما بقاليش. وهنا لي بيبيتو شوكولا دايرين 90 سنتيم. البنات اللي كيسولوني دائما كناخذهم من الدي ولا من ليدل فاش كيكونوا اون بروموسيون. ماشي اون بروموسيون اصلا، هما كيجيبوهم رخاصين يعني مقارنه مع فانيا و دوطخ مارك كي سون شير في لو كلير ولا في كورا. دونك الا كنتو محتاجينهم سيروا خذوهم دابا من ليدل، راهم كاينين 90 سنتيم. دونك شحال فيها هذه؟ فيها 100 غرام يعني باش ديروا دي كوكيز اولا دي غاتو. فين كنلقاهم دائما كناخذ وحده رانا باقي عندي وخديتها. هادو خديتهم راكم عارفين الليمن هذا. اونفان اخر مره كنت خديت واحد بالحليب زوين بزاف، ولكن راجلي كلاه ما درت به لا شوكولا لا حتى شي حاجه. كنت باغا ندير اون موس وشوكولا ولا شي حاجه بحال هكا. دابا خديت النوار وكاينه حتى البلون ما كانش عندهم افون. دونك دابا تو سكي شوكولا باتيسيي ديال هاد لا مارك ديال ليدل، فغتلقاو النوار بور فير لو ديسير. بغيت نقول غتلقاو لو نوار
وغتلقاو اولي وكاينه وشوكولا بلون. وهنايا خديت لي كروطون، هادو لي كروطون ديال اللي دار البنات ناتور. هاد الجوج هادو ب 1 اورو، ميم با 1 اورو، جوبونس 1 اورو. هادو سي دي كلاسيك كروطون ناتور. وكاينين ديال الثومه، هادوك لي فين زيرب اللي كنت وريتكم ديال ديال البنات. وهذه خديتها من سوبيرو، النعناع مجفف. ما كنمشيش دائما للمارشي وكنتشهاو بالريد ديالاتي. المهم اللهم النعناع هكا ولا لا. وخصوصا ان هنا في سوبيرو كي دايره من الداخل، سوبيرو كيبيعوها ب 1 اورو 80 اي كلك، عند الاتراك كنلقاها حتى 3 اورو اي كلك. توجور عندي انا البنات خديت لو با او نوا، كنقطعو تما في لا ماشين سي بلي فاسيل. وهنايا دي بتي بان و دي بان بالزبيب تو سا و غيزان، خديت غير جوج صا. هنا دي شيبس الازاسيان. هنايا خديت الكاشير من لا مارك إسلا. وهذا اللي كياخد امير ما كنحملوش، هاد الصوصيس سيش فيه الريحه خانزه البنات. المهم عرفتش نتوما كتاكلوه مي انا راجلي تيعجبو. هنا عاود خديت النوا د كوكو الكوك. وهنا خديت جامبون دو داند. بالنسبه للعصير خديت جوج من هادو البنات، ما طلعتش كلشي خليتهم في الطوموبيل. خديت جوج من هادو وجوج من هادو. وهذاك ديال لورانج اللي ديال ليدل اللي معروف 1 اورو 29 جو بونس ولا 1 اورو 39. وكرتونه كبيره فيها 6 لتر ديال الحليب، هادو ما طلعتهمش دونك ساليت مع ليدل. غادي ندوز سوبيرو. اول حاجه خديت لا كريم باتيسيير، خديت هاد لا مارك اونسيل. خديت هاد لي بيني نوتس صالي فورما فاميليال، كانوا دايرين قل من 1 اورو اون بروموسيون عند سوبيرو. كذلك بغيت ناخد سميده رقيقه ما لقيتهاش، خديت المويان. خديت هذه ديال الموزايك على ما نمشي عند التركي. كذلك خديت لا فيرميسيل الشعريه، هذه ماشي رقيقه العاديه، رقيقه ولكن ماشي رقيقه بزاف. خديت لا صوص بيشاميل بور لو ديباناج، ولكن انا راه عجبتني ديال ديال البنات، حيت جربتها وزوينه. هكا كتكون باقا ليا بطاطا اولا شي حاجه. خديت 3. خديت لي بانان زيتي با شير سوبيرو. واحد لا كونفيتور ديال لابريكو. الكونفيتور اللي كتكون جاريه ما تلقاهاش البنات، قولوا لي ملي كتشريوها نتوما. ما عقلتش هذه شحال واش شريتها في كوره ولا ما نعرف. وملي كنمشي للمغازا دابا كنبقى نقلب ما كتبانليش كاع ديك لا كونفيتور اللي كتكون جاريه. قولوا لي نتوما ملي كتاخذوها البنات ديال الحلوه. صافي هادشي اللي خديت. وي نسيت. وكانوا دي بروموسيون في هاد لا مارك ديال جيلوكس، كاينه بزاف ديال الاشكال. المهم غادي نتيستيها، عجبتني غنرجع نعاود ناخذ منها لانها كانت دايره 1 اورو 79 شي حاجه بحال هكا. وكذلك خديت لو بان دومي، فوق ما كنمشي شي مغازا كنقلب، لان واحد النهار خديت واحد لو بان دومي بيو ما فيهش الكول، وهذا قلبت البنات راه ما بانليش فيه الكول ديال سوبر او. دونك قلبوه واكدوا لي هاد القضيه، راني قلبته ما فيهش ابار سي سي با ايكري. وفيريفيت واحد لابليكاسيون ديال ايتس حلال. دونك شي مرات كيقول لك الحاجه واش مشبوه ولا حرام، راه فيه جيلاتين دو بور ولا الكول. مي داز ليا في لابليكاسيون اي ما مكتوباش فيه ني فان دالكول ني الكول ني جيلاتين دو بور ني 221. دونك فوالا خديتو هذا لان هادي شحال ما خديت الخبز ديال اون طرونش هكا. فوالا سايتي تو بور لي كورس البنات. راني مازال مسخسخه في داك الدروج. غادي نجمع هاد الروينه هادي وغادي ندوز نطيب الفول ديالي ونكملوا لا جورني ان شاء الله. دونك هنايا البنات خديت الكميه اللي غادي نطيب، ما غاديش نطيبو بطبيعه الحال كامل لانني غادي ناكلو غير انا. فالشي الاخر المهم كنقيه، كنحيد له هاد العلفه هادي، هاد الكحله كنحيدها بالموس، كنحيدها بهاد الطريقه هادي باش تعرفوني علاش كنهضر. هادي كتقشر وصافي. غادي ندوز باش نشربلو في الكوكوط. هادشي هذا حتى غنقيه كامل وغنحطو في الكونجيلاتور حتى نبغي نستعملو.
دونك دابا غادي ندوز باش نوريكم الطريقه اللي غادي ندير بها هاد الفول يابس. هنا عندي الفول يابس خليته شويه ديال الماء طايب حتى يدفى داك الماء، يعني كل ما رقدتو كل ما كيطيب لكم دغيا. كاين اللي كيطيبوا نص طيبه في الاول، ولكن انا كنديرو ديريكتومون. دونك غادي نحتاجو فصوص ديال الثوم، انا درت هنايا 6 تقريبا. بالنسبه للفول درت نص كيلو. هنا 2 مطيشات اللي شلطتهم بهذه الطريقه، بصله كبيره وواحد الاشالوط، ممكن ديروا 2 بصلات صغار، هذه غير زايده. هنايا صوص طوماط كونسونطري مركز الطماطم، والعطريه غادي ندير التحميره، الفلفل الحار، الفلفل الاسود، والكمون، الملح، وزيت العود مخلط مع زيت البلديه، وفي الاخير شويه ديال القزبر والمعدنوس. دونك هادشي اللي غادي نحتاج. الكوكوط غادي ندير شويه ديال الزيت يسخن، هو كيبغي الزيت ولكن كنفضل ندير الزيت ديال العود اكثر. دونك هذه غير في التشحيره في الاول. دونك غادي نضيف البصله، نخليها تشحر غير شي شويه، وميم طون غادي نضيف الثومه محكوكه، غادي نبريسيها. صافي هنا من بعد ما طابت ليا البصله بدات كتحمر، غادي نضيف مطيشه اللي خليتها شويه هكا كبيره، ما حكيتهاش، قطعتها مكعبات. صافي هنايا فاش كدير مطيشه غادي نضيف الفول، وغادي نضيف العطريه، درت الماء يسخن او ميم طون. دابا غادي ندير العطريه كامله، ما غادياش ندير غير الكمون والقزبر والمعدنوس حتى الاخر. والمعدنوس اللي انا عندي كونجلي، وغادي نمرق بالماء طايب، غير يتغطى عليه شي شويه، وصافي غادي نسد الكوكوط ونخليه يطيب على خاطرو.
عليه قلبته لانه نشف شويه من الماء، وباقي ما طايب، باقي شويه خصو يزيد يطيب، باقي عزيز. غادي نزيد عليه الماء طايب ونعاود نسد عليه الكوكوط. صافي، وهذا هو الفول ديالي منين كيطيب. يعني لاصوص ديالو كتجي عاقده وخاتره. ممكن تعاود تزيدوا قزبر المعدنوس كما درت انا شويه، ومازال غادي نزيد هو وزيت العود وصافي. كنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه.